بيبيشات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Voilà، كنت رايحة ندير la soupe تاع زروديه، قلت نبارطاجيها معاكم. هنايا في قدره درت حبه تاع البصل، درت شوية زبده، شوية زيت، وكان عندي عرف تاع الكرافس. Voilà، هنا عندي حوالي زوج حبات تاع بطاطا كانوا moyens، وكانت عندي الكابويه في ال congélateur تاني درت شويه، ودرت quantité تاع زروديه. Voilà، غسلتها وقطعتها بهذا الشكل. التوابل واش راح ندير؟ ملح، فلفل كحل، وشوية تاع كركم. نمرقها ونخليها طيب. هنايا بعد ما طابت لي la soupe ديالي، درت لها وحده فروماج، وراني رايحة ندير لها la crème fraîche، نرحيها ونولي لكم. Voilà حبيباتي، هاي ليك la soupe بعد ما رحيتها. شوفوا la texture تاعها، واحد البنه مع هاد البرد، شهيتكم في الجنه، يعني تجي une soupe ما شاء الله. وهنايا رافقتها مع هاد les salés، درت بوراك تاع العجين، يعني جات هايلة. جربوها وخلوا لي رايكم في les commentaires. ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الجنة et à la prochaine.